هذا الشهيد الله يرحمه برحمته الواسعة. هسه طالعين اغلب الاعلاميين اللي بيقولوا لاصدقائهم طالعين وياه ان شاء الله. الله يرحمه برحمته الواسعة. هسه طالعين وياهم ان شاء الله. الله يرحمه برحمته الواسعة.